هاي ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. ويلكم باك تو ماي channel. فيديو النهارده هنحول الاندومي العاديه لنودلز كوريه. طبعا كلنا عارفين او اللي بيتابعوا الدراما الكوريه عارفين قد ايه الكوريين بيحبوا النودلز بتاعتهم وبياكلوها كتير في كل حته وكل مكان وفي كل وقت حرفيا، وهي فعلا طعمها حلو جدا. ولكن عندنا في مصر نادرا ما بنلاقيها الا في الهايبرات الكبيره، ولما بنلاقيها بتكون غاليه جدا جدا. ففي الفيديو ده انا جبت الوصفه بتاعتها من بنت طباخه على اليوتيوب عملتها وبتقول ان هي طعمها حلو. انا مجربتهاش قبل كده ولكن هعملها في الفيديو ده ونجربها مع بعض. هنشوف مع بعض اذا كانت فعلا نفس طعم النودلز الكوريه ولا لا. ولكن قبل ما نبدا الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه، ويلا بينا نبدا الفيديو. هاي ويلكم بيكم في المطبخ بتاعي. دلوقتي هنبدا الوصفه الكوريه. اول حاجه هنجيب الاندومي طبعا المصري. البنت كانت عاملاها بالخضار وانا هعملها باللحمه عشان انا بحب طعم اللحمه اكتر. كل واحد يعمل الطعم اللي هو بيحبه في الاندومي. دلوقتي بقى هنعمل المكونات او البهارات اللي هنحطها على الاندومي نفسها. اول حاجه هقول لكم على المكونات اللي انا كتبتها منها وبعد كده نعملها مع بعض. هي كانت كاتبه اول حاجه ان احنا نجيب الاندومي سواء بقى خضار او لحمه او فراخ، كل واحد زي ما يحب. بعد كده بقى قبل ما نبدا ان احنا نسويها بنحط البهارات دي على بعض. معلقه صغيره توم باودر وبصل باودر، معلقه كبيره سكر، نص معلقه فلفل اسود والبهارات بتاعه الاندومي، ومعلقه صغيره فلفل احمر حار لو حد يعني عايزه ان هو يكون سبايسي. لو حد مش عايزه سبايسي ممكن مش لازم يعني الفلفل الاحمر، ولكن دايما اساسا النودلز الكوريه بتكون حراقه فيعني نحط شويه يعني. ومعلقه صغيره بابريكا. بس كده. لما نيجي بقى نسويها بنحط بقى معلقه صغيره صويا صوص، معلقه كبيره خل، ومعلقه صغيره زيت سمسم. تمام. وبعد ما بنخلصها بقى ونصبها ونحطها في الطبق بتاعنا ممكن نزينها بشويه سمسم وبيضه مسلوقه. ويلا بينا نعملها مع بعض. اول حاجه في الطبق ده هنحط البهارات بتاعتنا. هي كانت قايله معلقه صغيره توم باودر، ومعلقه صغيره بصل باودر، معلقة صغيرة فلفل اسود، معلقة كبيرة سكر. نحط بقى بهارات الاندومي. هي كانت قايلة اللي مش بيحب بهارات الاندومي ومش بيحب يستخدمها ممكن يحط مكانها مرقة دجاج. هنحط شوية فلفل احمر وبابريكا ونقلبهم بقى ايه مع بعض كده تكون جاهزة. بعد كده جبت الحلة اللي انا هعمل فيها الاندومي، حطيت فيها كوبايتين مية، ودلوقتي هفتح عليها لما الميه تغلي. هاي انا رجعت لكم تاني. على ما الميه تغلي هوريكم انا هحط الاندومي في ايه. انا هحطها في بتاع كيوت قوي قوي قوي. دي عباره عن زي بوله كده او مج او اي حاجه يعني. بشوف دايما الكوريين بيحطوا الحاجات فيها بجد كيوت قوي قوي، وفي نفس الوقت فعلا عمليه بتحفظ الحراره. عشان من جوه عامله كده مش عارفه اسمها ايه بس هي يعني بتحفظ الحراره. وكمان فيها يعني اوبشنز كتير. ممكن تفتحوها من هنا الغطا من هنا عشان الحاجة تبرد. وفي نفس الوقت ممكن مثلا نحط دي كده ونعلق هنا الموبايل او نحط هنا الموبايل ونكون بناكل واحنا بنتفرج في نفس الوقت. فبجد تحفة جدا جدا جدا. وكمان بيجي معاها الحافظة دي، بيتحط فيها شوكة، معلقة، وكمان شوب ستيك. فعلا تحفة جدا جدا جدا. يلا بينا نشوف المية عشان غالية. تمام كده المية غليت للاندومي. هنحط فيها الاندومي دلوقتي. وكمان هنحط البهارات اللي احنا لسه عاملينها. دلوقتي وهي بتستوي حط عليها الصويا صوص. انا هحط ده اللي هو بيكون دارك. البنت كانت قالت معلقة وانا هحط معلقة. وكانت قالت زيت السمسم فانا هحط معلقة من زيت السمسم. وقالت معلقة من الخل فهحط معلقة من الخل. كده تقريبا الرامن الكوري بتاعتنا خلصت. يلا بقى عشان نغرفها. نغرف بقى الاندومي هنا. نقول بسم الله.
بعد كده نحط البيضة دي هنا وهنا عشان نزينها. كده هحط معاها الشوبستيك دي، كنت جايباها برضو من شي ان، تحفة جدا وعليها ورد، للأسف مش باين. هاي رجعنا تاني بعد ما خلصت الرامن الكوري. بجد يا جماعة شكلها تحفة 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 بجد، زي اللي بتيجي حرفيا في المسلسلات بالظبط. والكوب بتاعها جميل جدا، واحلى حاجة فيه ان هو سهل ان احنا نمسكه من هنا كده ونمشي بيه في اي حتة. شوبستيك دي شكلها ولا اروع، بجد بجد شكلها حلو قوي قوي قوي. يعني بصراحة ريحته فظيعة جدا جدا، تحفة جدا. ورب ان شاء الله تكون الطعم كده هو كمان. هاي دلوقتي احنا هنسيب دول عشان ناكل بجد وندوق بجد يعني. ناكل بقى بالايه، بالشوكة المصرية بتاعتنا الطبيعية العادية، ونشوف كده الطعم. سخنة مولعة. بجد حلوة قوي، حلوة قوي. مم. هي طعمها تحفة جدا بس سخنة جدا. تحفة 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 بجد. اديها 9.5 من 10. ولكن هي مش شبه النودلز الكورية، يعني هي شبهها مثلا بنسبة 60-70%. في 30% مش شبهها، بس هي شبهها فعلا بنسبة كبيرة، بس مش نفس الطعم اللي هو يعني بالظبط يعني، بس هي فعلا تحفة. نجرب بقى البيض وهو في المية بتاعت الاندومي او النودلز الكورية بقى. رائعة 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 رائعة. متحمسة اجربها جدا جدا جدا، وفعلا طلعت تحفة جدا جدا. زي ما قلت لكم هديها 9.5 من 10، مع اني نفسي اديها 10 من 10، بس عشان انا كنت بعملها ان هي شبه النودلز الكورية، ولكن هي مش شبهها، بس فعلا قريبة جدا جدا من الطعم بنسبة 60-70%، نفس الطعم. فبجد تحفة جدا. جربوها بقى وقولوا لي رأيكم في التعليقات. ولحد هنا خلص فيديو النهاردة، اتمنى يكون عجبكم واستفدتوا منه. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة. ولحد ما اشوفكم الفيديو الجاي، كونوا بخير والى اللقاء. او انيونغ بالكوري. باي.